يا يما بطني يا يما، ليش عم تاكلي؟ عم اكل منيوچة. شنو هاي المنيوچة؟ منيوچة الزعتر. وانت تحبين المنيوچة؟ ابو قلت عليها. احنا ميتين من الجوع وانت عم تاكلي المنيوچة. هلا فلفل. طينا جرب المنيوچة. انا صرني حرقة شغل شربت مازوت من اكل المنيوچة. بدي احكيك بدي احكي باللبناني يا اختي، انتوا ما بتعرفوا تاكلوا منايش. انتوا جماعة المنايش ما بتعرفوا تاكلون. نحن اللي بنعرف ناكل منايش. بتعرفوا تاكلوا منايش؟ اقرا منيش. شغل ماكلة مازوت. ولا ما تعرفين طعم تخمج. يا منقوشة الكشك. منقوشة الأشياء. الأشياء. منيوشة الأشياء يا ويلي. طيرنا وحدة منيوشة. يا عاد عاد لك ما حاجتش. عندك منيوشتين. وانت ليش كتاكل من اسمك ما خشتش؟ يا عندك اثنين. طيني عضة.